السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على القناه ديالي. جيسبر تكونوا كاملين مزيانين وبصحه جيده. مرحبا بالناس الجداد والقدام، فانا كنقول لكم دائما شكرا على الوفاء ديالكم. الوغ aujourd'hui on va découvrir واحد لا نوفيل مارك ولا واحد لو نوفو سيت اللي اكتشفته مؤخرا. دايوغ كنت حطيت لكم في الانستغرام واحد لو سونداج من السيت ولا من ابليكاسيون اللي غادي نكتشفوها انصامبل في لاشين ديالي، وكنتو الاغلبيه صوتوا على البات. دونك وفعلا هو لو سيت اللي غادي نكتشفوه ان شاء الله هذا النهار. جبت منه كلكوز ارتيكل وبغيت نبارطاجيه معكم كلكوز انفورماسيون اوسي على لو سيت، لا ليفريزون، لي بري، كيديروا تجيبوا يعني ان غروند كوموند بواحد المبلغ اللي صغير، وبطبيعه الحال لا ليفريزون تكون غراتويت. وبيان سور غادي نهضر لكم حتى على لا دوري ديال لا ليفريزون. دونك هادشي كامل غادي تكتشفوا ان شاء الله في هاد لا فيديو، وكنشكركم بزاف. وما تنساوش تابوناو الا كنتو جداد ولا كنتو قدام، فانا كنقول لكم دائما شكرا على الوفاء ديالكم. الوغ اول حاجه هو لو سيت او لابليكاسيون اللي غادي نهضر لكم عليها هي بات. انا نخلي لكم هنايا السميه ديال هذا لو سيت ولا هاد الابليكاسيون. دايوغ تقدروا تشريو من لو سيت ويب ديالها ولا من الابليكاسيون، مي كنصحكم دائما تيليشارجيو الابليكاسيون في التليفون ديالكم، حيت لي بري كيكونوا مختلفين، لو سيت كيكونوا زايدين والابليكاسيون كيكونوا ناقصين فيها. دونك هذا لو سيت هذا مخصص لي مامون surtout en période de maternité، ومخصص حتى لي بيبي لي زونفون، ومخصص لي فيتمون ديال لي كوبل ولا ديال لا بيت فامي، يعني الاب والام ولي زونفون ديالهم يقدروا يلبسوا كاملين كيف. دونك هادشي كامل غادي تكتشفوا في هذا لو سيت. وبالنسبه لا دوري ديال لا ليفريزون حاجه زوينه فيها بزاف، هي لا ليفريزون كتبقى اونتر 10 جور ا 15 جور. انا بقات لي 13 اليوم بالحساب، كومونديتها في لو 17 وجاتني في لو بروميير. دونك فريمون لا ليفريزون رابيد بزاف. وكان في الاول هذا لو سيت ما كانش كيوصل للمغرب، مي دابا كنأكد لكم انه كيوصل للمغرب. دايوغ ها هي لا كوموند باش تشوفوها بعينيكم. دونك ها هي فوالا وصلتني هنايا في كما قلت لكم في 13 اليوم وصلتني لا كوموند. وكتجي بحال هكا، غادي عاد نفتحها اونصومبل مازال ما فتحتها. وبيان سور في لودو هنايا كاين لي زانفورماسيون ديالي لي كوردوني كاملين. ودونك بالنسبه لي بري فهو فريمون مقارنه مع لو سيت شيئين ولا لي زوتر سيت رخيص بزاف. كتقدروا تلقاو دي زونسامبل ب 60 درهم 70 درهم اللي غادي تلقاوهم في دي زوتر سيت بواحد الثمن ديال 300 درهم فما فوق. دونك شنو اخر، دونك البايمون بات كتقدروا تبايو بلا كارت بانكير ديالكم انترناسيونال بيان سور، و باي بال. هادو دو موين دو بايمون تقدروا تخلصوا بهم. دونك هضرنا على لا دوري، هضرنا على ليفريزون غراتويت كتكون ابتداء من 900 درهم للفوق. الا درتو ان كوموند اللي فيها 900 درهم للفوق غادي تجيكم غراتويت. غادي نخلي لكم اوسي بالنسبه لي زوتر بيي في لا بار دانفو، نخلي لكم لي بري على حساب العمله ديالهم. وبالنسبه لا دوري كما قلت لكم كتبقى اونتر 10 جور ا 15 جور على حساب لو بيي فين ساكنين. مي حنا لو ماروك الاغلبيه كتوصل لهم ما بين هاد لا دوري. ودابا خليكم معايا باش نكتشفوا لي زارتيكل كاملين ونشوفوا لا كاليتي ديالهم ونشوفوا لي بري ديال اي ارتيكل جبتو. غادي نبارطاجيه معكم في لا فيديو وفي لا بارطاج. دونك ها هو ديجا كاين هاد لومبالاج هذا، و جو بونس جبتو بزاف ديال لي زارتيكل غادي نصيفطوه لكم في ان كولي عندي في واحد الصندوق خاص بهم. دونك انا صيفطوه لي في هاد الباكاجينغ هذا. اي فوالا من الداخل يبان لي شاك ارتيكل. دونك جو بونس فيه هاد لي ساشي. دونك غادي نكتشفوا كاع لي زارتيكل اللي كاينين في هاد لو كولي. غادي نخلي لكم اوسي لو بري هنايا ولو لين ديال شاك ارتيكل غادي تلقاوه في لا باردان. الوغ نبداو بلو بروميير ارتيكل. دونك فوالا الباكاجينغ ديال بدا لو ساشي. فوالا بات لا مارك بات هي كاينه هنايا في هاد لو ساشي كيما قلت لكم. وهنايا فيه فوالا اللي بغى لابليكاسيون اي تو. دونك انا تقدروا تانستالو لابليكاسيون ديريكتومون من هاد لو كود سكان. وهنايا دايرين كاين لابليكاسيون تقدروا تيليشارجيوها في جوجل بلاي و اب ستور. وبيان سور هذا سي ماد ان تشاينا. دونك ها هي كما قلت لكم داير بحال لو ستيل ديال شيئين. دونك حتى هو فيه هاد
هاد لي ساشي هادو اللي كيتحلوا بحال هكا، وهنا فيه لو لوغو ديال بات بات. دونك غادي نكتشفوا اول بروميير ارتيكل. دونك لو فوالا. غادي نشوف لي تايم حيت كاين واحد لارتيكل اللي جبت منه زوج. جبت منه دايوغ بور ما بتيت في وجبت منه لما بتيت نياس، دونك باش يلبسوا كيف كيف. جو بونس هو هذا. غادي نشوف لي تايم مي غادي نوريكم اون ميم طون لي زارتيكل. دونك هذا جاي على هذا الشكل وفيه السروال ديالو، دونك من تحت جاي في هذا الشكل. دونك هذا مع هذا جو بونس لا طاي ديالو. دونك خصني نشوف لا طاي فراها. وي هذا 6 موا 9 موا. دونك هذا غادي تلبس في الربيع ولا في الصيف حيت خفيف. عليها جبتو لها في لا طاي 6 موا. وهنا فيه هاد لو تيكي هذا. شوفوا هاد لو ديزاين ديال لي تيكي اللي دايرينهم بات بات كي دايرين فريمون زوينين. كما قلت لكم السروال ديالهم دونك فيه هنايا ديكور اون روز جايين على هذا الشكل. دونك هذا بالنسبه لو بروميير ارتيكل. الوغ بالنسبه للدوزيام ارتيكل دونك انا عاد كنكتشف معكم. دونك فيه هذه في الوسط هنايا باش ما يخسروش الكسوه. دونك لو فوالا. هذا بول من الفوق كما قلت لكم لا مارك توجور سي بات بات. وفيه دايوغ السروال ديالو جاي من الفوق هنايا بهاد السمطه هادي، وهنايا من تحت جاي مزير، وزايدين فيه واحد الحاجه زوينه. دونك هادي لا بوند ديال اي بوند بور لي شوفو كتعقد بحال هكا. غادي نوري لكم دايوغ لا فوتو ديالو و لو بري و لو لين بيان سور غادي تلقاوه في لا بار دانفو. غادي نحاول نرقم لكم شاك ارتيكل باش هكا اللي بغى يشوف لو لين ديريكتومون يهود لا بار دانفو. دونك هذا بالنسبه للدوزيام ارتيكل. الوغ انا كنحاول نجبد لي زارتيكل قدامي هنا كما راهم. دونك بالنسبه للارتيكل رقم 3 دونك جو بونس هذا ان ساك. هذا الصراحه خديته باش مين نكون خارجه مثلا الا كان لي ديفرون باش ما يبدوليش ولا باش ما شي حاجه باش ما تكونش ولا تبقى في الحراره ديالها. دونك نديرو فيهم. غادي نوري لكم من الداخل كي داير. الوغ لو فوالا جاي على هذا الشكل. ومن الداخل بيان سور باش كيحمي الحراره ديال داكشي اللي غادي تخبعوه فيه هنايا. دونك باش تبقى الحاجه سوا سخونه سوا بارده. دونك جاي من الداخل على هذا الشكل. وبيان سور كيتهز بحال هكا. وخديتو في لا كولور غري حيت لا بلوبار ديال الحوايج اللي عندي دونك خديتهم اون غري. نخرجوا من ديك لا روتين ديال لو روز ديال بالنسبه للبنات والبلو بالنسبه للولاد. دونك انا كتعجبني لا كولور غري. وهنا فيه هذا لو لوغو هذا. الوغ لارتيكل اللي موراها دونك شريت الاغلبيه دي زونسومبل كما قلت لكم ديما كيديروا هذا في وسط لي زارتيكل ما يخسرش. دونك في هذا الشكل هذا سي 3 موا. دونك هذا قرب تلبسو ان شاء الله. جاي في هذا الشكل وهنا جاي في هذا لو ديزاين والسروال ديالو. دونك ها هو. الوغ بالنسبه
لارتيكل اللي موراها. دونك هذه اون جيب، هذا ان شاء الله للصيف، وفي هنايا هاد السمطه هذه غادي طالعه هكا على لا شوميز، وهنايا لا شوميز ديالها ولا دايرين سو فورم واحد تريكو بحال هكا. هنايا فيها الدونتيل هذا في البلون، وهنايا دايرين لي ميم يمكن بور لي شوفو. فوالا فهاد الشكل هذا. دايوغ هاد لا روب كانت ميم في لا كولور روج، مي انا كما قلت لكم كيعجبني لو غري وكيعجبوني هاد لي كولور هادو، خديتها في هاد اللون. الوغ بالنسبه للارتيكل اللي موراها، دونك هذا مسدينها، لا هي الوغ هادي دايرينها من التحت بحال هكا. هذه غادي تجي من التحت، دونك هذه 3 موا 6 موا، وهذه السروال ديالها. دونك بهذا الشكل هذا غادي نوري لكم دايوغ ميم لي فوتو باش تبان لكم. هذه الشابو ديالها ولا شاشيه من الفوق، ومعاهم واحد ميم واحد بالنسبه لي شوفو، دونك جايه بحال هذا الشكل. شنو كاين اخر؟ دونك هذا جو بونس هو داك لارتيكل اللي وريتكم في الاول، هذا سي بور ما بتيت نياس. دونك هذا بلا ما غادي نفتحو، غادي كنت ديجا وريته لكم في الاول، دونك غادي نخليوه مسدود بحال هكا. لارتيكل اللي موراها دونك جو بونس هذه اون روب جايه بهذا الشكل. فريمون عندهم دي زارتيكل زوينين بزاف، و او ميم طون لي بري ريزونابل، يعني يقدر الواحد يشري، ولا تقدروا مثلا ان جروب ديال لي مامون يديروا اون كوموند اونصومبل، هكا غادي تجيهم لا ليفريزون ولا يوصلوا ديريكتومون ل 900 درهم. ام اللور في لو دو، دونك جاي بحال هذا الشكل. هذه بالنسبه للصيف ان شاء الله. باقي لي زارتيكل جو سي با حاجه من ارتيكل، يعني عاد كنشوف دابا لقيت راسي جايبه فريمون بزاف. الوغ فوالا لارتيكل اللي موراها كوكسينيل، والصراحه ما جبتش ديال 1 موا، ولا جبت 3 موا 6 موا الفوق باش هكا تلبس فيهم. وهذا السروال ديالو. الوغ بالنسبه للارتيكل اللي موراها، هذا غادي يجيها دابا نشوف لا طاي بعدا شحال عطيني فيها 3 موا 6 موا، جاي على هذا الشكل. هنايا فيه هذا القلمون هذا، وسخون الصراحه سخون بزاف، والسروال ديالو حتى هو. دونك جبت كما قلت لكم لي زونسومبل بزاف، وهنا معروفين هما عندهم هنايا هذه مزير، وعندهم هاد السنطه هذه من القدام ديال السروال بحال هكا. والارتيكل اللي موراها بحال الشكل ديال هذا اللي وريتكم عاد دابا، هو فهاد لا كولور كما الا لاحظتوا هنايا بات كتستعمل بزاف هاد الموتيف ديال لي فلور.
جاي على هذا الشكل. و بيان سور ديما كيديروا هاد لاجو ديال هاد لي بوند بور لي شوفو. دونك هو هي البوندا ديالو كي جايه. وبالنسبه لو ديرني ارتيكل جو سي با، ما عقلتش عليه الصراحه شنو هو. جو بونس هذه اون كوفرتور. وي اون كوفرتور هذه. دونك جايه بهذا الشكل هذا، هاد لو بلون. ومن الداخل شوفوا كي دايره سخونه. دونك ما غاديش نحلها، ما غادي نوريها لكم غير بحال هكا. ودايوغ غادي نوريها لكم ميم في لا فوتو. ها هي يسي بانت لكم هنايا. وشنو بقى ليا في لو كولي. دونك فوالا سالينا لو كولي كامل. هنايا جو بونس كاين لا فاكتور، كاين ميم لي ريفيرونس ديال لي برودوي كاملين اللي جبتهم. غادي نكتبوهم لكم كما صيفطوها لي، غادي نكتبوها لكم في لا باغ دانفو. هكا تشوفوا لي زارتيكل ديريكتومون في لي لين ديالهم. هنا لي زانفورماسيون بيان سور ديال لا كوموند. وهنا جو سي با شنو هادي، هابي هوليداي. دونك جو بونس هذا كادو من عند بات. غادي نكتشفوا مجموعين حيت انا ما كومونديتش هذه. عندي هذه. دونك هذه هابي هوليداي هابي نيو يير. دونك صيفطوا لي هذه بمناسبه راس العام. دونك هذه كتلصق بحال هكا. هادو دي ستيكرز بمناسبه راس العام بيان سور. دونك صيفطوها لي بات. و هذه دونك سي اون كارت pour le remerciement. فريمون عندهم لو ديزاين، عندهم لومبالاج، عندهم داكشي بريزونطاسيون زوينه بات. هنا دايرين لو كود سكان باش تانستاليو بيان سور لابليكاسيون. thanks for shopping with patpat. وداير لو سيت ديالو. دايوغ لو سيت هو patpat.com. وكما قلت لكم هنايا كيديروا بمناسبه راس العام. دونك هذا كادو من عندهم. اي فوالا، نتمنى تكون هاد لا فيديو نالت الاعجاب ديالكم. كون بارطاجيت معكم ان نوفو سيت. ان شاء الله نبقى نبارطاجي معكم دوطخ سيت اللي نبقى نكتشفهم، ونبارطاجيو بيناتنا هكا لي زاستوس لي بون بلون، سورتو لي سيت اللي كيصيفطوا لا ليفريزون غراتويت للمغرب و لي بري اللي كيكونوا فيها رخاص. دونك ما كاين لا تمشيو لي سيت اللي كيصيفطوا بمبالغ كبيره بزاف. دونك جيسبر هاد لا فيديو ديال هاد المره تنال الاعجاب ديالكم. لا نوفيل ابليكاسيون ولا لو نوفو سيت اللي بارطاجيتو معكم حتى هو يكون يعجبكم. زوروا لا باغ دانفو، غادي تلقاو فيها جميع المعلومات اللي تحتاجوهم. ولا عندكم دوطخ كيسيون دونك خليوها لي اون كومونتير. وكنشكركم بزاف على لي سيت كابوني في ماشين. ونتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله.